رحمه على امك علي الزيدي، رحمه على امك ابو النزاهة ضياء جعجع. وهاي اشقها اليوم من الفرح، كيف فرحان اني اليوم عمي؟ المرة شق هدومك من الضيق. الحزن اليوم فرحان. وهذا الشوكليت، الشوكليت للعراقيين، هذا الشوكليت، هذا الشوكليت للعراقيين. فرحانين عمي، بطل علي الزيدي، والله العظيم ابطال، ما حد كان متوقع اليوم. شنو عمي عيد اليوم، والله عيد، عيد للعراقيين. رجعوا هاي المليون وهاي الفلوس، زين دمرونا، باقونا فلوس بايقيه، لك حارمينا من كل شيء. فلوس هاي من الفرح عمي، مو من الحزن، فرحانين. هاي اول مرة تصير عراقي شق هدومه فرح مو حزن. اي والله، واول مرة افرح من 23 سنة. الناس تقول لي بس تنتقد وتبكي، لا عمي، اليوم نفرح لان لزموا ذولي الحرامية اللي بايقين قوت. بعد يلزمون. وبعد هم بذولي الباقين هم ومحاكمتهم، وذولي ما حاكمهم هنا، حاكمهم بالتحرير، بالتحرير احاكمهم بساحة التحرير، انصب المنصة مال المحاكمة واحاكمهم واخلي.